اوكي، بريب 1 هنبدأ نكتب مع بعض باراجراف على ماي فاميلي. طب الباراجراف في الاعدادي انا ببدأ ادربك على حاجة اسمها السي. يعني ايه السي؟ يعني اللي هو زي مقال كده. خلاص. اي باراجراف بيبقى مكون من 3 اجزاء. ايه هما ال3 اجزاء دول؟ مقدمة، موضوع، خاتمة. المقدمة دي بتكلم فيها ايه؟ بشرح فيها العنوان بتاع الباراجراف بتاعي. بشرح لك العنوان بتاع الباراجراف بتاعي. بمهد لك عن الموضوع اللي انا هتكلم عنه. الموضوع ببدأ اكتب تفاصيل الموضوع بتاعي. الخاتمة بقول فيها الشعور بتاعي او بوصف. خلاص. طب تعالى نطبقه عملي على my family او person I admire him in my family. برضه هتيجي معانا هنا في كتاب المعاصر، هنفتحها مع بعض ان شاء الله. تعالى كده، لو انا هتكلم على my family يا عبد الرحمن. عبد الرحمن محي. تعدل كده واقعد عدل. اوكي، تعالى كده نكتب على my family. الاول هعرفك بنفسي. يا ميس، هو اي باراجراف هبدا اعرف بنفسي؟ لا، عشان انا ما بحبش الحركه دي خالص. مش كل الباراجرافز بتقول لك او بتتكلم عن موضوع شخصي ليك. يعني ماي فاميلي دي عيلتي، انا بتكلم عن موضوع شخصي ليا انا. فممكن ان انا اعرف نفسي. انما لو انا بتكلم عن موضوع عادي عام، هتعرف لي نفسك ليه؟ يعني مثلا انت بتتكلم عن التلوث مثلا، او عن التكنولوجيا. تعرف لي نفسك ليه يا ابني؟ هعمل بيك ايه؟ اطلع لك بطاقه؟ هتعرف لي الموضوع بتاعك. ماي فاميلي يبقى هتكلم عن عيلتي. يبقى هكتب الباراجراف عن عيلتي. يبقى هعرفك الاول انا مين، عندي كام سنة، وعندي عيلة كبيرة ولا صغيرة. هوصف العيلة بتاعتي. I have a big family ولا I have a small family. big family دي يعني ايه؟ خالتي وعمتي وخلاني وجدي وجدتي واخواتي وكل الكلام ده. small family هنبقى مثلا ايه؟ احنا 2 وماما وبابا وشكرا. انا مش هكتب. واحد واحد هيقول لي جملة. يلا يا لما، عرفي لي نفسك الاول. هتقولي لي ايه؟ عايزه اقول انا لما، هقولها ازاي؟ انت قافله المايك يا ليمو. لما محمد سيد. هقول ايه؟ ام ايه؟ لا، مش عايزه اسم لما بابا. ام لما بس على طول. ام لما لما. عندك كام سنه يا لما؟ 12. يبقى ام ايه؟ لما ام 12. 12 طيب. years old، او اقول لك ام 12 بس انتوا كبرتوا شويه. فانا مش عايزه 12 تتكتب رقم. years old. وفي كلمه انا كاتباها غلط، انا عارفه ان انا كاتباها غلط. عشان واحنا بنراجع، راجع اخطاء السبيلنج. يلا يا عبد الله، قول لي انا عندي عيله كبيره. انا مش ولا. عبد الله، معلش، عبد الله شعبان. ماشي. آه I make I انا make عندي او امتلك، عنده او يمتلك، اسمها ايه؟ عندي make هاف. هاف. اه محدش يفتح I المايك ويجاوب يا have شباب. I have. I have family big. لا. الصفه تسبق الموصوف بقى يا عبد الله. خدوا بالكم من الخطأ ده. مش عبد الله بس bigger. اللي بيقع فيه. معظمكم بيقع فيه. I have a big family. انا عندي عيله كبيره. ها. يلا يا جنى، كلمي لي عن عيلتك بقى. مين باباك اسمه ايه؟ ممكن أقول بصوا بقى. انا هقول آه، اسم بابا او ماما او اخويا. هقول سنه. هقول وظيفته. وبعد كده هوصفه بقى. طيب. نوتي. اللي هي نايتي يعني مزعج. طب انا مش عارفه اكتب نايتي، اقول ايه؟ he bother me. مش انتوا خدتوا دي السنه اللي فاتت في 6؟ خدنا كلمه bother و he is a beast يعني ايه؟ شرير. لما كانت البنت بعتت ايميل للست بتشكيلها من اخوها اللي بياخد الحاجه without asking، بدون ما يستأذن. هي يا حسام يا اللي فضحت ريهام. يلا. يلا يا جنى، وتقولي لي الاول اسم بابا. my dad name is محمد. my dad's. دي اس الملكيه. ركزوا فيها عشان اشرحها بعد كده. اسم بابايا my dad's name is محمد.
يلا. he is، قولي بقى هو شغال ايه؟ اي حاجة، مش شرط تقولي بالظبط هو شغال ايه. He is a doctor. he's a doctor. وصفوهولي بقى. He is stalling. he is what؟ Tall. he's tall. اظبط يا واد. اديني صفة دي. and وصفولي هو بقى كشخص، كبرسوناليتي، كشخصية. strong مثلا. tough. Funny. kind. kind. ماما هي الشريرة اللي في البيت. ماشي. لا بقول he is funny. مش سامعة. Funny. funny. مضحك. ماشي حلو. he's funny. اوكي. يلا يا ياسين. ماما. my mom's name. My mom's name uh, is Yasmin. يلا. she is ايه؟ She is short. لا، قولي الأول وظيفة. أي وظيفة. بس تعرف تكتبها. She is a nurse. nurse. أنا في حاجات سايباها بأخطاء، محدش يراجعني فيها دلوقتي. she's a nurse. She is short. she's short and وصفها لي. وصف personality، شخصية. Beautiful. beautiful. طبعا في حاجات أنا كاتباها غلط، برضو ما تراجعنيش فيها دلوقتي. يلا يا حسام. أختك بقى، يلا my sister. My little sister, her name is أنا Yasmin. بقى قبل ما تقولي my little sister، أنت عندك أكتر من أخت؟ لما افتح الكاميرا. Uh, طب قولي أنا I عندي أختين. أنا عندي I هتقولي have I. I have two sisters. أيوة I have to. ماليني تو يا حسام. CWO. أيوة كده. sister ولا sisters؟ Sisters. sisters. ها. My little sister, my little sisters. her name is Maryam. ما خلينا بس. my little sister's name. بلاش يعني. Name. is. مريم، بس انت اختك ما اسمهاش مريم. عشان يا مس ما نفضحش المعلومات. ماشي. طيب انا عايزه احسني يوصف لي little sister. يا مس البيجست سيستر قصدي. the biggest sister. مش هخليك توصف لي، مش هنولها لك يا حسين. يا مس يعني يا مس كنت خليتها مس يكتب عن الأخ عشان أكتب عن الأخت. عن الأخت. اتكلمني عن اختك. she is ايه، يوصفها لي. مثلا she is a taller. what. لا she is a thin، يعني هي رفيعة أوي بصراحة. آثن. تاني خطأ اه بتقعوا فيه. الكل هنا يركز معايا. عبد الرحمن يا سرحاء. عبد الرحمن محي. ركز. الخطأ التاني اللي بتقعوا فيه، بتحطوا لي ايه او ان قبل الصفة. ما تحطش قبل الصفة ايه او ان لو هكتب صفة بس. she she's is thin. she's thin. قولي ان هي مبسوطة. thin and ايه thin and taller. يا اسطى. taller. اه هي طويلة، هي رفيعة طويلة بصراحة. thin and tall. taller دي في المقارنة بين اتنين. تمام يا مستر، حضرتك ممكن مس تمسحي هابي وتكتبي طول. اوكي. tall. كل يركز في الاخطاء اللي انا بقع فيها دلوقتي عشان هيصلحها لي. عبد الله. عبد الله سعيد. بس قولي بقى اختي الكبيره هقولها ازاي. ماي ايه. my biggest sister
my big sister name is sister's name. احنا قلنا sister's الابوستروفي اس بتاعت المكان، هنشرحها بعد كده تفصيلا. my big sister's name is سما. مش سما. سما. سما لا استنى، انا عايزه اغلط في دي. ماشي. هي كده صح يا مس. لا في خطأ. تمام. في خطأ punctuation. تمام. خدوا بالكم من اخطاء البنكتويشن. انت هتلاقي خطأ punctuation على خطأ spelling على خطأ ان انا ما عملتش مسافة. ركزوا في الكلام ده. اوكي سارة وعبد الرحمن. يلا قولي انا عندي جد وجدة. عبد الرحمن open your mic. ايوه يا ميس. يلا قولي انا عندي جد وجد. اه اه انا عندي هقول I ايه have. الجملة؟ اكتب جملة ايه؟ قول انا عندي جد I وجدة. have ايوه. a grandpa or grandfather. Brain. Oh. اه His name is his name's his علي. name اسمه. لاحظتوا حاجة هنا؟ أنا لا إما حطيت apostrophe s فقلت her name my mom's name اللي هي اس الملكية. ركز هنا يا عبد الله معايا أنت وعبد الرحمن، كله هنا يركز معايا في دي. لا إما قلت my mom's name is ياسمين، لا إما قلت his name اسمه أو her name اسمها. his name is اسمه إيه بقى؟ مهي. مهي. طب أقول لكم على حاجة. أسامي الأشخاص أنا بنطقها عادي زي ما بنطقها. انا يعني الاجانب بينطقوها موهي عشان ما عندهمش حرف الحاء في اللغه بتاعتهم. لان احنا عندنا حرف الحاء فنطقها ايه؟ موحي عادي. ايوه. اوكي. اشمعنى؟ طارق عنده كام سنه؟ 73. 73 ايوه يا بنتي 77. يلا. ايه بس. يلا يا ساره بس يا عبد الرحمن تبقى اي سن، انا مش قادره اطلع بطاقه. آه، he is ميس انا عايزه اقول 77 بس انا يعني مش عارفه بصراحه انطق بالانجليزي. 70 يعني كام؟ ساره 70 يعني كام؟ ايه 70 يعني كام؟ 75 يعني 70 رقم 70 يعني كام؟ 70 ايوه. وسبعه 7 7 يبقى 70 ايه؟ 77. طب انا مش عارفه اكتب 77 كده بالحروف، اروح اعمل كده، اروح اعملها كده عادي. اوكي. طيب انا كده اتكلمت عن الموضوع واديت مقدمه. خلاص انا ممكن كمان حتى المقدمه يا عبد الله يا شعبان اللي قفلت الكاميرا، ممكن المقدمه يا عبد الله ازود عليها كمان جمله. يلا يا عبد الله اختم لي، قول لي مشاعرك تجاه عيلتك. تحبها ما بتحبهاش بتستلطفهم؟ جو. بكرههم. تستلطفهم يلا. قولها لي بالانجلش. افتحي الصوت. عبد الله يا شعبان نعم ميس. يلا قولي انا بحب عيلتي واحنا عيله سعيده. I love you my مش I family. love you. I love ايه؟ I love my family. ايوه I love my family. عايزه اقول ان احنا عيله سعيده وي ايه؟ You are a happy family. excellent. ما تردش يا حسام تاني عشان مش علقكش يا حسام في الحيطه. we هذا اللي are happy family. طب يا ميس عايزه ادي بقى خاتمه حلوه كده، هقول فيها ايه؟ tell me about
your family. اخبرني عن ايه؟ عيلتك. عائلة. طب هو انا ممكن يا ميس اختم بسؤال؟ عادي على فكرة، ممكن اجي هنا كده اقول لك كده. بص، do you have، هل انت عندك big family. or small family. family؟ هل انت عندك عيلة كبيرة او صغيرة؟ قول لي tell me about your family، اخبرني عن عيلتك. فوق ممكن ازود جملة اقول ايه؟ احنا بنعيش فين؟ انا قلت I have a big family، صح؟ we live in Candaria. we او I live in a house. احنا بنعيش في بيت، مش بنعيش في شقة. house ده عارفين بيت العيلة ده اللي هو من كذا طابق، او البيت اللي هو بيبقى مثلا دورين مثلا وقدامهم في جنينة والكلام ده، اسمه house. ما اسمهاش apartment على فكرة. خلاص. طيب تعالى كده نراجع. انا خلاص كتبت كده يا ميس الباراجراف. انا عايزه اراجع بقى، هل انا كتبت صحيحه؟ هل انا مشيت على خطوات الباراجراف الصحيحه ولا لا؟ ماشي. تعالى كده راجع معايا قواعد كتابه الباراجراف. طبعا مش هتعرف تكتب جمل طول ما انت مش عارف كلمات. عارف كلمات هتشتغل جرامر هتكتب. تعالى نشوف. قلت اول حاجه ايه؟ ام لما I'm 12 years old، وعرفت نفسي عشان انا بتكلم عن عيله. I have a big family، انا عندي عيله كبيره. لحد دلوقتي اراجع كده السبيلنج صح. طيب علامات الترقيم صح. طيب تركيبه الجمله صح. تمام. I live in a house، انا بعيش في بيت. My dad's name is محمد، اسم بابا محمد. He is a doctor. He's tall and funny. لحد دلوقتي صح. My mom's name is ياسمين. ماشي. She's a nurse. ايه ده؟ في حاجه غلط في الحته دي. يا ترى يا لما افتحي المايك. الجمله دي she's a nurse، فين الخطأ اللي فيها؟ كلمة nurse ناقص حرف في الآخر ولا لأ؟ اه. حرف ال ماجيك أو silent إيه؟ حرف حشري كده. جي. لا. nurse آخرها حرف ماجيك أو silent. حرف ال ها بيتكتب آخر الكلمة بس مش بيتنطق. يبقى حرف الإيه؟ E. she's a nurse. أنا كده خلصت جملتي ولا لأ يا لما؟ اه. المفروض أحط آخر الجملة إيه؟ عشان أقول لك علامات الترقيم إن أنا خلصت هنا الجملة. بنحط آخر الجملة إيه؟ زي العربي بالظبط، بحط إيه؟ نقطة. بالظبط فول ستوب. طيب يا حسين اللي سرحت. she's short، برافو نعم. عليك. close your mic. she's short دي تمام. فيها غلط يا حسين. يا مش فيها غلط، لأن مش في دي المفروض تبقى بحرف كابيتال، لأن هي دي مع بداية بداية الجملة. الجملة ايه جديدة اروح مصلحها. بص عشان كده بقول ايه، اتنيلوا على عينيكم، اقروا بعد ما تكتبوا. اقروا بعد ما تكتبوا. سارة عبد الرحمن تعيد لي عبد الرحمن بدل ما هزقك وامسح بيك البلاط. مش هقول تاني، احنا مش قاعدين بنهزر. see short and beautiful. ايه يا ميس الكلمة دي؟ يا نهار اسود. صح بقى دي ولا غلط يا عبد الله يا سعيد؟ انت قافل المايك يا عبد الله. مش آخرها إيه؟ بس beautiful دي ناقص فيها حاجات كتير يا عبد الله. راجعها كده. انا همسحها من الاول خالص وملياني. ماشي. ملياني يا عبد الله. أول حاجة BU. لا هي مش بيو. بي اي اي A. يو. بيو. BEA. ها. T. ها. E. تي اي
TIFFUL. اوكي. طيب beautiful يعني ايه؟ ايه؟ beautiful او beautiful يعني ايه؟ جميل. جميل، برافو. صلحت السبيلنج. بص انا لحد دلوقتي سايبه لك اخطاء في عبد الرحمن. بص هنا معايا عبد الرحمن محي. انا مش قلت تاني؟ بص هنا معايا على فكره، هبعت لماما. I have two sisters. صح. My little sister's name is Mariam. She is thin and tall. دي فيها خطأ. جانا كده قولي لي كده الخطأ في thin and tall. She is thin and tall. فين الخطأ هنا؟ مفيش سبيس. أيوة، أروح جاي عامل مسافة. برافو. My big sister's name is سما. يا عبد الرحمن يا محي. ثواني يا حسام هخليك تجاوب. ايوه يا ميس. يلا يا عبد الرحمن يا محي. My big sister's name is سما. فيها خطأ. دور على خطأ spelling وخطأ يا ميس فيها خطأ. الايه؟ فيها خطأ. برافو. اللي هي يا ميس مفيش ايز، عشان سيسترز دي اللي هي ايز. إنا لله وإنا إليه راجعون. أنا مش قلت الاس دي بتاعة الملكية؟ والله لا يا ميس خلاص مفيهاش غلطة. لا فيها غلطة. هو انت تقعد تهزر حلو ده، أنا همسح بيك البلاط دلوقتي. ها؟ على فكرة مش حضرتك يا ميس عملتيها صح وبعد كده مسحتيها، كده فيها غلط. ماشي، هي فيها خطأ. دور على خطأ جرامر أو خطأ spelling أو خطأ punctuation، علامات ترقيم. punctuation. بس يا حسين. ميس my big sister كتير يا عبد الرحمن. My sister's name is سما. فين الخطأ هنا في كلمة my sister's name is سما؟ بص عادل هنا وطلع الخطأ. في بيج يا ميس. يا ابني يا حبيبي، ايوه. خطأ في باج. لا اخلص. ثانية. مش عارفة يا ميس، مش لاقي الصراحة. لا في، وههزقك عشان انت قاعد بتلعب مش مركز. ايه يا عبد ايه الرحمن؟ ده؟ طلعه. اقرا الجملة تاني وطلع لي الخطأ. يلا. my big انت مش لاقي sister. سبيلنج ومش لاقي جرامر، يبقى دور على علامات ايه؟ ترقيم. ها. My big sister's name is سما. فين علامة الترقيم اللي المفروض تبقى تتغير لحرف الكابيتال؟ سامة يا ميس. ايوه كده. سامة تتغير. I have a grandpa. His name is Muhi. He is 77. I love my family. We are happy family. يا حسام, do you have big or small family? طلع لي الخطأ. ادي يا ميس كابيتال. ماشي حسين. Do you have big or small family? طلع لي الخطأ برضه في نفس الجملة. الاس المفروض يا ميس تبقى. لا هي لا. لازم المفروض تبقى حاجة small دي صفر. طيب do you have a big or small family؟ هي يا ميس family تقريبا اللي على الخطأ. لا. لا هي do you have a big or small. حبيبي يا دودي ايه؟ جملة عادية، أداة استفهام ايه بالظبط؟ do آم، يعني هنا أنا بسأل يعني. طب وانا حطيت في آخرها ايه؟ تبقى نقطة. المفروض تبقى ايه؟ do you have a big or small family؟
ده سؤال ولا جملة يا عبد يا ده حسين؟ ده مش سؤال، أنا بسأل. يبقى آخره يبقى إيه؟ علامة استفهام، علامة question استفهام. mark. tell me about your family. أخبرني عن إيه عيلتك. يبقى ده طريقة كتابة الباراجراف، بعمل مقدمة، موضوع، خاتمة. على فكرة انت كده ما كتبتش حاجة برضو، ده الباراجراف المتوسط. انت المفروض بتكتب لي اصلا من 20 ل 25 جملة، ده بالنسبة لي انا ماليش دعوة باللي هو طالبه مني. صعب تكتب لي باراجراف عن كده بالشكل ده؟ اكيد لا. طب تعالى نجيب بقى الكتاب مع بعض كده يا شباب. يعني انا لو الحصة دي ما اشتغلتش حاجة غير ان انا ظبطت معاكم المهارات دي فاحنا كسبانين. تعالوا لي بقى هنا. هبدأ من هنا بقى احط سكورز، كل واحد ياخد درجات. فركزوا عشان اقول لكم البرنس بتاع الحصه مين. احسن حد مركز مش عارفني مركز، ها. واحسن حد بيجاوب. ونعم معلش يا سميس. يا حسين بتقول ايه؟ معلش يا سميس، يعني فرحتي كده في الموضوع، معلش لو قفلت كده. ماشي يا حسين، مفيش مشكله. ممكن كده مش هقول لك حالا دلوقتي أهو. بسرعة كده. خلينا نمشي الاول ايه واحده واحده كده. وقلت لكم الجمل اللي احنا قرأناها من القطع بتاعه القرايه بتساعدك في السؤال بتاع الدرج، وبتساعدك في السؤال بتاع الباراجراف. اوكي تعالى هنا اهي. أيوة، ما هي مش حلتها. عارفه يا حبيبي، صح معاك الواجب page 17. We have an English every Thursday. عندنا كل. طب سؤال هقوله سريعا واللي عارفه بسرعة يفتح المايك ويجاوب. Every Thursday. لو عايزة أشيل كلمة every وأقول كل يوم خميس، هقولها ازاي؟ Thursday. ما سمعتش. Thursdays. حسام أنا قلت افتح المايك، أنت رافع إيدك ليه؟ قلت افتح إيدك بسرعة ورد. أيوه. Thursdays. هحط اس آخرها، برافو يا جان. هحط آخرها اس. ياسين شوقي برنس باشا مصر. ايه يا اسطى؟ اطلب لك كوبايه قهوه؟ انت فين؟ قاعد حاطط رجل على رجل كده وبرنس نفسك. وقولوا اللي انتوا عايزينه بس خلصوا الحصه. ركز. عمر and علي have the same age. they are. عمر وعلي عندهم نفس السن، زي ياسين وجنى، زي ساره وعبد الرحمن. يبقى هم ايه؟ توين. twins. توين توأم. برافو، توأم. برافو. My brother plays the drums in a. أخويا بيعزف على باند. drums in a band. باند. وقلنا كلمة play. Band. يا اسطى ثانية واحدة. قلنا كلمة play بتيجي بمعنى إيه؟ يعزف أو يلعب. يلعب. لو جيت يلعب. بعدها آلة موسيقية يبقى معناها إيه؟ يعزف. يلعب. أو بيلعب drums، حتى إحنا ممكن نقولها يقول لك ده بيلعب drums. يعني تمشي الاثنين. أوكي هاتوا لي page. page 20. اقفلوا المايك بعد إذنكم. تمام. page 20. أوكي 20. طبعا أنا مكفي لك، أنت بتصحح لنفسك. ميس أيوة صح. حضرتك يا ميس، لقيت الصوت وقف فجأة. سامعيني كده؟ تمام يا ميس، تمام أيوة يا حضرتك. مس. The synonym of word finish is. يعني ايه الكلمة دي؟ معناها كلمة مرادف او اه. معنى كلمة finish ايه؟ ان خلص. end. End. خلص. في ناس غلطت فيها. خلاص. Mom was busy in تمام. the kitchen yesterday. The antonymy of busy is Free. فري فري فري. فاضية. adding the suffix
space to the word swim makes a swimming noun. swimming حولها لاسم. حط النهاية لكلمة ing. ثواني يا شباب عشان انا بشرحها للباقي. على فكرة الحاجات دي جديدة ما كانتش موجودة السنة اللي فاتت. So والله get مش the غريبة. adjective from the noun music. عشان اجيب الادجكتيف الصفة بزود لكلمة music ايه؟ فاكرة ال ايه اللي هي musical. The opposite of when is loser. لا lose مش loser. loser يعني فين؟ lose. عكس مش انا كده صح. يكسب ايه؟ يخسر. على فكرة الجزء ده ما كانش موجود اصلا السنة اللي فاتت خالص في الكتاب. والله مش انا مش سؤالي مش رقم 2 و3 و4 ده يا ميس انا اتخضيت منهم وبالذات 3 و4 دول. الحاجات دي يعني موجودة في منهج 5 و6 واعتقد ان هو بيدربكم على الموضوع ده يا شباب. لا مش يعني احنا مش هندخل في منهج جديد ولا إيه؟ هي كلمة synonym يعني معنى. سواء كان ممكن يقول لك مثلا the meaning. هو ليه استخدم برضو المصطلح ده؟ والله يعني برضه مش يعني معنى سفاكس دي معناها ايه برضه هنا غريبة برضه. اه انا بقول ليه هو استخدمها. خلاص عشان احنا كبرنا مثلا. يبقى لنا ما كانتش موجودة السنة اللي فاتت يا رجالة. سنة 6 اه. كانتش موجودة السنة اللي فاتت ولا قبلها. يعني احنا antonym دي كان ممكن يقول لك the opposite. ليه قال لك antonym؟ مش عارف بس تمام it's okay. ادينا خدنا مصطلحات جديدة. مش انا مش فتحت صفحة يا ميس 24. اوكي هاتولي page 23. 23. اوكي انا هقرأ الجزء ده. مكملين الانترفيو مع الاثنين التوأم. Can I ask you some more questions? Yes, of course. حازم, when do you play basketball? Can I ask you some more? Some more يعني أسئلة تانية. Some more questions. Questions يعني أسئلة تانية. ممكن أسألك أسئلة تانية زيادة يعني. قال له yes of course. أنا عايزة كلمة yes of course دي علمني عليها وهتتحفظ. ليه بقى؟ أو كلمة of course بالطبع. أنا عايزة كلمة of course دي أكتر كمان. of course اللي معناها بالطبع دي أنا عايزاك تبقى حافظها كويس أوي. هتفيدك جدا. هو بيمسح لي ده ابيض. كلمة of course دي هتفيدك جدا علشان وانت بتحل السؤال بتاع الدايلوج والميني دايلوج. of course. حازم when do you play basketball? حازم انت بتلعب امتى الباسكتبول؟ قال له I play basketball on Mondays and Wednesdays. And when do you play football? امتى بتلعب كرة القدم؟ قال له I play football on Saturdays and I watch football matches on the TV on Saturday evenings. قال له انا بلعب كرة القدم كل يوم ايه؟ سبت. عرفت منين كل يوم سبت؟ من كلمة Saturdays. And I watch football matches on the TV. بشوف ماتشات كرة القدم في الايه؟ في التلفزيون. On Saturday evenings. ايه يا ميس ده؟ هو ليه ما عمليش في Saturday حط لي اس في الاخر؟ هو حطها لك في اخر كلمة ايه يا عبد الله عبد الرحمن؟ عبد الرحمن وسارة انا بشرح هنا. شيل الكاميرا. على فكرة انا هبعت لماما. حط لي اخر. قلنا كلمة Saturday evenings. يا ميس انت قلت لنا ان انا لما بحط الاس اخر اليوم بتاع الاسبوع بيبقى معناه كل يوم سبت. طب هنا قايل لي Saturday evenings يبقى كل فترة ايه؟ سبت. مين يقولها لي دي؟ Saturday evenings هيبقى معناها ايه Saturday evenings؟ كل ايه؟ كل يوم سبت. صباح يا ميس كل صباح. كل يوم صباح سبت. كل يوم صباح السبت. ثواني بس ده انا منبهرة. هي evening يعني صباحا. لا مساء يا ميس. مساء كل مساء كل السبت. مساء من يوم السبت. بالليل. كل مساء من يوم السبت هو بيتفرج على التلفزيون على ماتشات كرة القدم. When do you go swimming؟ امتى بتروح تسبح؟ قال له I go swimming on Tuesdays. وحط لي قبل ايام الاسبوع on. وسألني بوين عشان ايام الاسبوع مالها
وقت. لو قال لي يوم من ايام الاسبوع، لو قال لي وقت من فترات اليوم، لو قال لي ساعة دي وقت، لو قال لي فصل من الفصول وقت، لو قال لي شهر من الشهور وقت. فالوقت بشكل عام او الزمن بشكل عام بسأل بوين. قال له واو you are busy، انت مشغول. حاتم when do you play the drums؟ امتى بتلعب على الطبول او بتعزف على الطبول؟ قال له I play the drums on Mondays at home. طب مين يقول لي لو انا هسأل على at home على المنزل، هسأل فوق بأداة استفهام ايه اللي بتدور على المكان؟ where برافو يا وين؟ حسين. where. وين يا انت تسكت تسكت وتطلع يا ياسين. انا قلت وير. شاطر. برافو يا ياسين، بس عشان صوتك لسه مش واضح. بس اللي مش غريب الليلة يا الأول ياسين، يا ميس، أنا مش الليلة الأول. صوتك بقى غريب يا ياسين، ما بفهموش، يبقى اظبطه. بس خلاص. أنا أول واحد قايل. اوكي، وانت يا عبد الله حلو. انا بقول لكم لحد دلوقتي انا عارفه مين التوب. ممكن التوب يبقى اكتر من حد، فركزوا. اقفل المايك يا حسين عشان تسيب المايك مفتوح عشان تجي تجاوب الاول. لا يا يلا. ميس، حاضر يا ميس، طب هبقى ضايف عليه نصاب. بقى. نصاب. ساره وعبد الرحمن اسمع صوتكم، جاوبوا معانا. يلا عشان ما ازعلش منكم. راحوا فين؟ بعد كده بيقول لي راحت فين؟ بيقول and I play the drums in a band on Thursdays. بلعب او بعزف الدرامز في فرقة موسيقية في امتى؟ وخد بالك قبل كلمة باند جاب لي الحرف الجر ان، وقبل Thursdays حط لي on. What do you do on Tuesdays and Wednesdays؟ بتعمل ايه ايام Tuesdays اللي هي ايام الايه؟ تلات. التلات. Wednesdays ثلاث يعني والأربع. والاربع. قال له I listen to music الأربع. I like pop music. pop music. وهنيجي في اليونت اللي بعد كده ان شاء الله يا سارة هناخد انواع الموسيقى، البوب ميوزك والجاز والحاجات دي. pop music موسيقى البوب. what do you do on Saturdays؟ بتعمل ايه ايام السبت؟ قال له I help my mother and I do volunteer work with حازم. and on Sundays I play chess with حازم or my dad. وكل يوم حد هو بيلعب الشطرنج مع حازم او مع باباه. thank you both. وقلنا كلمة both معناها كلاهما يعني مع المساعدة. together أو كلاهما. ايوه. لما قال له thank you رد على له ايه؟ you're you are You're welcome. welcome. يبقى انا عايزاك تحفظ you are welcome، عايزاك تحفظ لي sure بالتأكيد، عشان دول هيساعدونا في حل السؤال بتاع الديالوج. you are welcome تمام. of course او sure. of course او sure الاثنين معناهم بالتأكيد. دول يتحفظوا كويس قوي يا شباب. كتاب عبد الله معايا؟ عبد الله شعبان. أيوة. شاطر يا بودي. تعال نيجي هنا، ننزل تحت. ده ما أظنش المفروض كان هيوصل واجب، 24. ده كان هوم ورك عليكم. تعال نصححه. I will اه write يا ميس. the date of the interview in my. هكتب تاريخ المقابلة بتاعتي في my ايه؟ بص انا عملت ايه؟ ثواني يا ديري. شباب. شباب دايري دايري يعني منتجات البان. دايري. شباب ممكن اقول حاجة؟ ممكن تسيبونا اشرح اتفضلي السؤال يا ده ميس. يتحل ازاي؟ اقفلوا المايك، ده ما فيهوش مسابقة ولا زي. اقفلوا المايك. عبد الله شعبان افتح الكاميرا. وانا بحل السؤال ده بقرأ الجملة وبفهمها، بقرأ الاختيارات وبفهمهم. I will write the date of the interview in my. I will write دي اللي هي اختصار I will. أنا هكتب date بلح يا ميس. لا بس date هنا جاية لي بمعنى إيه؟ تاريخ. أكيد مش هكتب بلح، هكتب إيه؟ تاريخ. of لي the interview المقابلة in my. هكتب المقابلة في my إيه؟ diary يعني مذكرة، band يعني فرقة، hobby يعني هواية، drum يعني طبلة. لا اكيد هكتبها في الايه دايري. فاروح اعمل كده. انا بسأل نفسي طول ما انا شغال، بسأل نفسي طول ما انا شغال، بسأل نفسي. ثواني ادوني ثانية واحدة بس يا شباب. بعد كده بيقول لي they gave him a prize for his space work in poor countries. لا بقى تعالى لي افهمها بقى. خد بالك عشان 3/4 التشويسز بتاعت والاعدادي قايمة على الفهم. انا اديت لهم هم ادوا له هدية علشان ايه؟ work عمل مع poor countries. poor يعني ايه؟ فقراء او فقير.
poor countries يعني ايه؟ البلاد الايه؟ الفقيرة. فانت هتروح بلاد فقيرة عشان تاخد منها فلوس؟ يبقى لا تشتغل من غير أعمل فلوس. هيبقى ايه؟ طب يا ميس انا ما عرفتش اترجمها فوق، بس انا عندي كلمة work poor، عرفت يعني كام كلمة كده ترجمها. musical work مش ماشية. voluntary work ماشية، بس خليني اكمل الاول. favorite work لا مش هتنفع. false work هياخد جايزة عشان عمل حاجة غلط او عمل غلط مع لا. يبقى اكتر كلمة اصح بالنسبة لي كلمة ايه؟ voluntary. لا اما ابقى فاهم سارة عبد الرحمن افتحوا الكاميرا. لا اما ابقى فاهم يا لما معنى الجملة كاملة فاقدر احل زي ما حلينا فوق. لا اما يبقى انا عندي بعض الكلمات انا عارفها بس في حاجات ممكن استبعدها. فانا طريقة حلي لسؤال اللي choices بستبعد او بترجم وافهم واحل. This afternoon هذا المساء، فترة بعد الظهر يعني. I will have a or an for a new job in an oil company. لا تعالي بقى. هيبقى عندي ايه في شركة؟ طيب هيبقى عندي شاور ريسيرش. استحمى في الشركة. research لا ريسيرش برافو. هبحث. interview مقابلة ولا ماتش في شركة. اكتر حاجة هقدر ان انا اخدها ايه؟ كلمة interview. يبقى دي هتبقى سي. انتوا بتصححوا معايا الواجب بتاعكم ولا ما بتصححوش؟ انا عايز بصحح. برافو يا عبد الله. صححوا ما معايا. مش بصح كمان برضه. يعني صح. تمام. صح مش ماجد and بستغرب. Magid and Magdi or they were born at the same time. born يعني اتولد. هما الاثنين اتولدوا في نفس الوقت، يبقى هما الاثنين ايه؟ توأم twins. توينز. طب يا ميس انا ما عنديش توينز، بس هو ما قاليش the same parents. ما انا ممكن انا وصاحبي مثلا نبقى في نفس اليوم. are parents هم ام واب. لا ايه ده؟ cousins ولاد عم. twins توأم. هو دي خطأ من عنده، كان ممكن كان لازم يقول لك هنا يحدد لك يقول لك they have the same parents، بس احنا واخدين twins. reading is my favorite. القراية. reading كلمة read يعني يقرأ، احنا قلنا زي swim كده بزود لها الاي ان جي فبتديني النون الاسم. reading القراية is my favorite hobby هي هوايتي المفضلة. هي مش وظيفة، هي مش مشروع project، ولا هي باند فرقة. your brother is your parents. son اخوك صن هيبقى بالنسبة لمامتك واباك ايه؟ ابنهم. صن. son. خد بالك من كلمة student book work book دي مهمة قوي يا شباب. انا ده اللي بيعجبني في المعاصر ان هو بيجيب لك student book work book، بيجيب لك التمارين اللي في كتاب المدرسة. فهو شامل لك كتاب خارجي وكتاب مدرسة. your brother is your parents son. كان بيقول لي دي دبليو بي دي اللي هي في الورك بوك، دي جايه لك في الورك بوك. are musical instruments درامز. which you hit with your hands درامز. or sticks. ثواني يا شباب. هو حدد لي انا ازاي بعزف على الآلة دي. قال لي لا بعصايتين لا بايدك. الجيتار انا بعزف بايدي بس مش بعزف بعصايتين. الفلوت بنفخ. الهارب بنفخ. انما الهارب سوري بايدي بس. انما الدرامز بعمل بيها ايه؟ بايدي او بالعصا. ماهر سبيس يعني فراغ. voluntary work at a hospital. الافعال داز. اللي انا قلت لك بتيجي مع الكلمات. عبد الله يا شعبان الفولنتري ورك ما حدش يفتح بقه خالص. اقفلي يا حسين عندك الكاميرا. عبد الله شعبان يفتح. المايك. كلمة voluntary work بتاخد معاها الفعل ايه؟ do ولا play ولا listen؟ الvoluntary work بحط قبلها الفعل do ولا play ولا listen ولا make؟ دو. do يا عبد الله. مين اللي جاوب؟ انا سارة. ليه يا سارة؟ مش انا بقول انا بسأل عبد الله؟ ما كنتش اعرف. يبقى اقفلي المايك. سؤال تاني يا ميس. خلاص يا عبد الله ما يجاوب. احنا قلنا كلمة voluntary work بتاخد الفعل do. عرفت ليه قلت لك جدول اللي هي الافعال اللي بتيجي مع الاسماء يا حسين يا حسام. حسام تسرحش. تاخد ايه؟ دو. ماهر طب يا ميس ما فيش دو. لا بس هو جاب لك داز عادي. هي داز هنا في المضارع البسيط عشان ماهر اسمه مفرد وده فعل اساسي معناها يفعل. does voluntary work هتبقى سي. he always reads a note before he goes to bed. ايه اللي هيتقرأ في دول؟ شو ولا ستوري ولا ميوزك ولا هوبي؟ ستوري. هي الحاجة الوحيدة اللي هتتقرأ. female أنثى is the opposite هي عكس كلمة ايه؟ ميل. ميل آخر واحد. ولا ميل ايميل. مول مول. ميل الأخيرة هي اللي ذكر.
اللي هي دي. Your space is your father's or mother's sister. أخت مامتك daughter. وباباك اسمها إيه؟ لا. and aunt or aunt صح؟ on لا مش daughter. هو لو قال لك your عشان أختها. sister is the daughter of your mother's and father. ركز في الترتيب. إنما دي أخت مامتك وباباك يبقى اسمها إيه؟ aunt. aunt أو aunt الاتنين صح. on A space is a group of people singing or band. playing musical Band. instruments. هو مجموعة من الناس بيغنوا أو بيعزفوا على آلات موسيقية together مع بعض. اسمهم إيه؟ band. band طيب. band Space means moving your body through water. معناها تحرك swimming. جسمك في المية. Swimming. swimming. وكانت في Swimming. التعريفات اللي فوق اللي قلت لكم اقروها كويس جدا. Our English teacher is نقط أيمن. tall. Tall. يدعى tall. أو يسمى. ما اخترتش ING في الآخر عشان دي معناها يدعى أو يسمى. لا كولد. ما قلتش calling قلت called معناها يدعى أو يسمى. My father. شباب انتوا كده بتشوشروا على بعض. لا ماشي ايدك من على خدك وما تيأسيش. فوقي كده. يا ميس حضرتك خلي كله يقفل المايك وتعملي بالدور. اقفلوا المايك لما اسال سؤال كامل على بعضيه جاوب. يلا. My mother and my father and mother are نقط space 60 and 53. قلنا بدل ما اقول كلمة years old استخدمت كلمة ايه؟ aged. يعني عمر. ماما بابا عمرهم العمر بتاعهم يعني 60 و 53. Number 16 space عمر and أحمد are my cousins. عمر وأحمد دول مثنى استخدمت معاه ايه؟ both. انما لو قال لي عمر واحمد وساره ومنى هستخدم ايه؟ all. all. برافو. all. اوكي. لوما لا مش الأول هي. كلكم حلوين ما بحبش كلمه الاول والاخيره دي. نيجي بقى عند دي المحادثه. ازاي احل سؤال محادثه؟ صفحة صفحة 26. 26. 26 26. انا عايزه بس ايه اخدها سكرين شوت كده واعرضها معاك مع دولة بس عشان اعدل الورق. هجيبها بس هنا اهو انتظروني ثانية واحدة عشان الورقة دي حلوة جدا. فيها تمرين على ازاي احل اصلا سؤال الديالوج والميني ديالوج. هو كان السنة اللي فاتت الترم الاولاني بيجيب لك كلمات ناقصة ويقول لك ايه كمل الكلمات الناقصة. السنة دي لا. السنة دي هو بدأ يجيب لك ان انت تكون السؤال كامل او الجملة كاملة. فدي هتحتاج تدريب. طيب هو الكل هيعرف يحلها؟ اه هتعرف تحلها بس في واحد هيبقى سريع شوية وفي واحد هياخد وقت شوية قبل ما يعرف يحلها. فعادي مفيش مشكلة كلنا مش نفس القدرات. تعالى نشوف يلا. انا هعمل لها شير دلوقتي وهفتح الزوم من عندي اعمل لها شير معاكم. هقفل بس الشير ده عشان لما اعمل شير هناك ينفع يعمل شير. شيلي ايدك من على خدك يا لمى. اوكي. تعالى كده نمشي الاول عن الجزء الاولاني ده. خلاص. بيقول لي read and complete what's your space name. قال لي his name is احمد. احنا بنكتب الباراجراف انا قلت لكم الموضوع ده. حتى هيك ايوه برافو يا عبد الله حط كلمه نيم. ليه جبتها منين نيم من بيتنا؟ لا بص في الاجابه وقال لك ايه. his name is احمد. وهنا what's your not name. what's your ايه بقى؟ أحمد. لا براذر.
ايوه brother. brother. What's your brother's name؟ اسم اخوك ايه؟ What's your brother's name؟ طب بسأل عن عمر بهاو ايه؟ How How old? old? هاو How old. old? How old? هبعت لكم على الواتس بعد ما نخلص، عشان الناس اللي ما كانتش حضرت معانا الكورس. هبعت لكم على الواتس بعد ما نخلص ادوات الاستفهام بمعانيها، تمام. كل هيسمعها اللي حضر الكورس واللي ما حضرش. ادوات الاستفهام بمعانيها. بعد كده بيقول لي do he live، قال لي he lives in جيزة. هي الإجابة هنا فين؟ he lives in جيزة، الإجابة هي إيه؟ Where? لا لا، أنا Where do عايزة you أكتب live? Where do you سؤال. live? اسمعوا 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 اسمعوا. he lives in جيزة، اللي أنا هسأل عليها اسمها إيه؟ Where? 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 لا. طيب أيوة. Where? أنا عايزاك تركز لي على الجملة التانية دي. لا he lives in جيزة، فين الإجابة؟ كلمة إيه؟ جيزة. جيزة. الجيزة دي إيه؟ مكان. ولا مكان ولا عمر ولا إيه؟ مكان. مكان. ثواني يا What's حسام. your plan? حسين وحسام. وقفوا المنافسة، مش هنكسب Okay. خلاص. سارة وعبد الرحمن، مش معنى اني زعقت في ان انتوا تركزوا انكم تقعدوا طول الحصة ساكتين. اشرب بق مية يا عبد الرحمن وتعالى ركز. شربت يا مس في النص. طيب خلاص ركز معايا. إذا دي مكان، يبقى أنا المكان ده هسأل عليه بإيه؟ هو ايه؟ بوير. فعشان كده كتبت فوق. طب أنا يا مس هو أصلا لو جالي كده ده مش موجود، ولقيت كاتب لي في الإجابة playing football. هي playing football دي لعب كرة القدم دي إيه؟ هواية. يبقى هسأل فوق على ما هي هوايتك المفضلة، هقول إيه؟ What's your favorite Hobby. hobby؟ هابي. Where do you play it؟ أنت بتلعبها فين؟ قال لي in the Club. في النادي. سألني هنا سؤال do you play with play it with؟ قال لي I play it with my friends. الإجابة هي my friends. أصحابي دول عاقل ولا غير عاقل؟ عاقل. عاقل. يا حسام أنا قلت اللي حضر نعم. الكورس يسكت شوية، معلش، عشان بس إحنا كده بنشوشر على الباقي. my friends. ننسى سؤال رقم 3 كان إجابته. نعم يا جنى. سؤال رقم 3. لا مش سامعة. سؤال رقم 3 إجابته فين؟ ده بتاع ولا جيزة. ده؟ where أهي. ده. في اتش هنا. مش بس عشان النت فصل مني. ماشي يا عبد الله مفيش مشكلة. بعد كده بيقول do you play with، بتلعب مع مين؟ قال له على فكرة مش عايز حد يحل يا شباب، انتوا هتحلوه بعد كده. انتوا ماما تليفونك اصلا تليفون. عبد الله التليفون ما فصلش يا عبد الله. بعد كده هنا بيقول لي my friends دول عاقل. فكلمة مين للبني آدمين اسمها Who? Who? مين هسأل بإيه؟ بهو. WHO. would you like to not with me؟ would you like to، عايزك تيجي معايا، تحب تيجي معايا؟ تيجي يأتي يعني ايه؟ Come. كم. come with me. انا مش عايزاكم تحلوا حاجة، انا دي بنحلها سوا. طب تعالى بقى نيجي عند السؤال بقى الأساسي بقى، ده هنا كملت كلمات بس، مش هو ده اللي انا عايزاه. انا اللي عايزاه ده. ثانية واحدة. اللي عايزاه ده، ودي بقى اهم حاجة تبقى عارفها وانت بتحل السؤال ده. هقرأ المحادثة من غير ما احلها، وانا بقرأ المحادثة هحاول ان انا اجمع معلومات. ايه المعلومات اللي انا هجمعها؟ الموضوع اللي انا بتكلم عنه ايه، الاشخاص اللي في المحادثة كم شخص، واهم حاجة بعد كده الزمن بتاع المحادثة ايه. تعالوا كده نشوف ايه اللي هيعرفني موضوع المحادثة. بصوا بيقول لي complete the following dialogue. مازن is telling Adam about his cousin أحمد. الموضوع بتاع المحادثة ايه بقى؟ ان مازن بيخبر آدم عن ابن عمه او ابن خالته او ابن خاله أحمد.
دي اللي بتعرفني الحته اللي معموله بالخط الغامق دي، بتعرفني الموضوع. عندي كام شخص؟ عندي مازن وعندي ادم، ما عنديش اشخاص تانية. This is a photo of my cousin. سأله سؤال قال له his name is أحمد. سأله سؤال قال له he is 14 years old. بعد كده سأله قال له where does he live. هو رد عليه قال له does he like flowers. هل هو بيحب الزهور؟ رد عليه قال له what about you. ماذا عنك؟ رد عليه. طيب انا ليه بقرا الدايلوج كامل؟ بقرا الدايلوج كامل عشان ساعات بلاقي اجابه السؤال الاولاني في اخر كلمه في الدايلوج، او ممكن اكتب اجابه تطلع غلط، هو عايزني اجاوب اجابه معينه من خلال قرايه الدايلوج، ولما تمر عليا دايلوجات بالشكل ده هقولها لك. طيب تعالى كده نشوف. This is a photo of my cousin. His name is أحمد. الإجابة هنا عايزة أعمل منها سؤال. بيقول لي his name is أحمد. هي الإجابة كلمة إيه؟ أحمد. وأحمد ده اسم شخص. أنا عايزة أسأل ما هو اسمه. ما أو ماذا اسمها إيه؟ what. What الفعل المساعد فين هنا؟ is. What's your name؟ لا مش يور يا ياسين. مش بتاع. وقفوا المايك ثواني يا شباب. what is. بيقول لي this is a photo of my cousin. لا اما اقول what is your cousin's name، لا اما اقول what is his name. اهي خدتها من الاجابه كتبتها فوق. هو اسمه ايه؟ what is his name. ما حدش يكتب حاجه عشان ده واجب. what is his name. هو اسمه ايه؟ قال لي his name is احمد. سأله سؤال قال له he is 14 years old. الاجابه فين؟ 14 years old. يبقى سأل على العمر بايه؟ how How old how old. وعندي هنا الفعل المساعد is، أداة الاستفهام، الفعل المساعد فاعل وباقي السؤال. لما اجي اكون سؤال ببدأ بأداة الاستفهام، الفعل المساعد، فاعل وباقي السؤال. أداة الاستفهام وات. الفعل المساعد ايه؟ خدته من الجملة هنا is. is خلاص he ثواني يا شباب. الفاعل انا بسأل على ايه؟ هو عنده كام سنة؟ how old is he. في فعل؟ لا ما فيش، خلاص قفلت السؤال على كده. how old is he. عنده كام سنة؟ قال له where does he live. هو بيعيش فين؟ لا اما تقول لي he live هتبقى ايه؟ lives. ليه حطيت اس في الاخر؟ عشان السؤال فيه ايه؟ does. ركزوا في دي. he lives عشان السؤال فيه does. he lives in مثلا حلوان، وكتبت المكان وخدت بالي ان المكان هعمل اول حرف ايه؟ كابيتال. المدينة هعمل اول حرف فيها كابيتال عشان دي مدينة. بعد كده بيقول لي does he like flowers. السؤال بدأ ب does بقى معناها هل. إجابتي عليه إما yes إما no. يا عم قول له yes he does أو no he doesn't، لأن هو مش جايب لي تحت إن أنا يعني مجبر إن أجاوب yes or no. قال له what about you. ماذا عنك؟ هل أنت بتحب الفلاورز؟ لا تقول لي sure بالتأكيد، Yes I do. لا تقول لي yes I do، أو لا تقول لي إيه بقى. لا مش yes I do يا ياسين، لا ماشي نقول of course مش yes. yes of course. لا اما اقول له yes of course، لا اما اقول له yes، لا اما لا ما اقولوش yes. انا كنت بقول طب ممكن اقول له of ثواني بس course. عشان انتوا بس لخبطتوني. ثواني وقف. هي بيقول لي what about you. ماذا عنك؟ أو لا اما اقول له sure، لا اما اقول له I like flowers too. انا كمان بحب الازهار. لا اما اقول له of course بالتاكيد. بس الديالوج التاني ده انا مش هحله. يا ميس معلش هو رقم 3 تبقى ايه لا لما مش هقول. ده المفروض انتوا هتحلوه يا جنى، ده واجب. خلاص. الصفحه دي نتكلم اكتبي عن عليها هوم الحيوان ورك يا ولا إيه؟ شباب. صفحة 26 بالتو باراجرافز. A person in your family. شخص في عيلتك. هتتكلم عن عيلتك كلها واحد واحد، وبعد كده تمسك لي بقى بابا او ماما او اخوك وتتكلم عنه تفصيلا، توصفه وتقول شغله وكل حاجة. Your favorite hobby. هوايتك المفضلة. برضو هتعرف نفسك في الأول، وبعد كده هتتكلم عن هوايتك المفضلة. مش شرط تبقى هواية واحدة، ممكن يبقى عندك هوايات كتير. لعب كرة القدم مع القراية مع الرسم. فكتر لي في الايه؟ في الجمل. برضو ده انا منتظراه يا شباب. اخر موعد لارسال الواجب ده يوم الجمعه باذن الله. انا مش هستنى قبل الدرس بيوم. انتوا سامعين؟ الصفحه دي اخر وقت الارسال يوم الجمعه باذن الجمعة الله. الساعة كام؟ آخرها الساعة كام؟ لا معاك طول الجمعه، طول يوم الجمعه معاك طول اليوم. بس اللي هيبعت لي السبت ههزقه الحصه الثانيه. خلاص. طب تعالى نرجع تاني بقى للكتاب بتاعنا.
انا قلت لكم احنا الحصه دي يعني ايه، احنا اشتغلنا مهارات اكتر ما اشتغلنا في المنهج، بس اتمنى ان احنا مره على مره الحاجات دي تظبط معايا. تعالى لي بقى هنا، هات لي بيج 27. من اهم الدروس، مهم جدا جدا. ليه بقى من اهم الدروس؟ علشان يا صاحبي ده من اساسيات الانجليش عند حضرتك في الجرامر، لازم تبقى عارف. تبقى عارف ايه الفرق بين ضمائر الفاعل، ضمائر المفعول، صفات الملكيه وضمائر الملكيه، البوسيسيف adjectives والبوسيسيف pronouns، ايه الفرق بينهم. وبقول لك لحد ثانوي هم مكملين معاك، يعني دول مكملين معاك. طيب ضمائر الفاعل اللي انا قلت لك اللي هو الفاعل اللي ببدأ بيه الجملة اصلا عندي في الانجليش، لا اما بيبقى ضمير لا اما بيبقى اسم. ضمير من الضمائر دي يا ساره يا عبد الرحمن، عبد الله دخل ولا ما دخلش؟ عبد الله خرج ولم يعد، ذهب ولم يعد. الحته دي مهمه جدا. طب ادوني ثواني يا شباب. هي مش ذهب مع الريح. بصوا أنا يعني تفصيلا، وهبعت لكم سكرين شوت للجزئيه بتاعت شرح البروناونس كلها. طيب بيقول لي يعني ايه بروناونس. قال لي الضمير هو كلمه بتحل محل الاسم لتجنب التكرار. كلمه بتيجي مكان الاسم عشان ما اقعدش اكررها كتير، بدل ما اقول لك احمد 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 احمد، منى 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 منى، انا فبستخدمها. تعالى كده نشوف على اسمي انا يعني. I دي ضمير الفاعل، ماشي. I he she it they we you. يعني ايه ضمير الفاعل؟ قال لي هو الذي يحل محل الفاعل ويقع قبل الفاعل. يعني ايه بيحل محل الفاعل؟ يعني الشخص اللي بيعمل الفعل هو بحط مكانه الضمير ده. مثلا اقول لك احمد play football، فهشيل احمد واحط مكانه ايه؟ he. فكده هو حل لي محل الفاعل. طب مكانه ايه؟ احمد plays football. احمد هنا حطيت مكانه he plays football. يبقى الهي هنا مكانها جه فين؟ بعد الفعل ولا قبل الفعل؟ قبل قبل الفعل. الفعل. اهي قبل الفعل. هنا بيقول لي مارك plays squash. مارك بيلعب سكواش. he plays it well. بيقول لي هو الذي يحل محل الفاعل ويقع قبل الفعل. بيجي مكان الفاعل وبيجي قبل الايه؟ الفعل. هو احنا هنخلص الساعة كام؟ حالا انا هخلص الجزئيه دي وهنخلص ان شاء الله يا جنى. طيب ضمائر المفعول، المفعول دي اللي هي ايه؟ me him her it them us. مفعول به يعني ايه؟ وقع عليه الفعل. زي ما اقول لك my sister hit me، اختي ضربتني. لما لو سمحت الكاميرا. my sister hit me، مين اللي اتضرب؟ انا. مين اللي وقع عليه الفعل؟ انا. ما ينفعش اقول لك my sister hit I، اختي ضربت انا ولا اختي ضربتني؟ ضربتني دي اللي هي المفعول به مي. وبنلاقيها كتير الاخطاء دي في الباراجراف. لما يجي يقول لك مثلا I go to the cinema last week، فعايز يقول لي sorry I go to the cinema every day. انا بروح السينما كل يوم. لو انا عايزه اقول ان انا بروح انا وعيلتي، فهقول I and my family ولا هقول me and my family؟ Me and my family. I and my family. I and I. my family. احنا فاعل. شفت يا عبد الله؟ ركز فيها. I and my family go to the cinema. انا وعيلتي بنروح السينما. طب لو جيت قلت لك my neighbor gardener ضربني انا وعيلتي، اشمعنى؟ ما احنا عايزين حد ضربنا وخلاص، عملنا خناقه مع الجيران. الجيران ضربونا انا وعيلتي. الجيران دول فاعل our neighbors، ماشي. hit ايه بقى؟ I and my family ولا me and my family؟ هيك. me and my family مفعول انا به. اللي قدامي. مين اللي اتضرب؟ مين؟ مين اللي اتضرب؟ انا وعيلتي. Me and my family. مين اللي مفعول به؟ me and my Me and my family. فاميلي. انا وعيلتي. يبقى يا عبد الله يا عبد الله يا عبد الحمد لله الله يا رب. يا بودي. عبد الله شعبان نعم. معايا يا قلبي. لو هنبقى مفعول به هستخدم مي، لو هنبقى فاعل هستخدم اي.
عشان دي بنلاقي اخطائها كتير. طب عندي صفات الملكيه وضمائر الملكيه، انتوا مش عليكم المنعكسه دي، مش تبعكم. صفات الملكيه وضمائر الملكيه. صفات الملكيه دي عايزه اقول لك ايه؟ القلم ده بتاعي. This is my pen. ماي طب عايزه اشيل كلمه قلم يا ساره، عايزه اقول لك ده قلمي او ده بتاعي، عايزه اقول ده بتاعي من غير ما اقول بقى قلم. This is mine. برافو يا عبد الله يا سعيد. This is my. لما نعم. معلش ركزي معايا شويه. هنا دي جايب لي الضمائر كلها، انا عايزه اجيب لك بقى ايه صفات الملكيه وضمائر الملكيه. بيقول لي هنا التركيبه بتبقى كالاتي، تعال نشوفها كده. This is my pen. ده ايه؟ قلمي. my جت فين؟ قبل الشيء الايه؟ المملوك. يبقى صفات الملكيه بتيجي قبل الشيء الايه؟ المملوك. طب ضمائر الملكيه. This pen is mine. ماي القلم ده بتاعي. ده قلمي، القلم ده بتاعي، مكانها فين؟ في الاخر. طب تعالوا نجيبها من الكتاب اكتر عشان تبقى واضحه معايا. انا هنا ميس وضحت احنا لكم لغاية الساعة كام؟ هنخلص وقت ما نخلص الجزئيه دي يا عبد الله. معلش انا عارفه ان احنا طولنا عشان الحصه دي، بس ايه احنا اشتغلنا مهارات كتير وحاجات كان لازم تبقى عندنا. أنا الاي. ميس عشان عليا الساعة واحدة درس. ماشي يا قلبي. الاي واليو والهي والشي والات والوي والذي، دي ايه؟ ضمائر الفاعل بتيجي اول الجمله وقبل الفعل. طيب ضمائر المفعول به اللي هي المي واليو والهم والهير والات والاس والذم، بيحصل لها ايه؟ بتحل محل الايه؟ المفعول به حلو محل الفعل. بعد الفعل او حرف جر، او هو جايب لي هو المكان بتاعه بعد الفعل او حرف جر. حرف جر. طيب ضمائر الملكيه، سوري، صفات الملكيه وضمائر الملكيه. صفات الملكيه اللي هي ايه؟ ماي ويور وهاز وهير واتس ويور وذير، بيجي بعدها اسم الشيء الايه؟ المملوك. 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 خلاص. يعني ما ينفعش اقول لك this is my وقف. my ايه؟ ماي ماي بين بن. مثلا. my pen my bag my nose ماي برادر. my brother. ماي حد تقليش. ماي mine بتيجي في بنسل. طب هفرق بينهم ازاي؟ لازم احفظهم. هتحفظ لي الاي مي واليو يو والهي هام والشي هير والات ات والوي اس والذي ذم، الاثنين دول مع بعض. بعد كده ماي ماين يور يورز هيز هيز هير هيرز. بصوا بصوا اهي ضمائر الملكيه اللي هي ما بيجيش بعدها اسم الشيء المملوك اهي. اهي بزود اسم في اخرها اهي you ours theirs. اوكي يا شباب نحفظ السبجكت pronouns object pronouns possessive adjective و possessive pronouns. هتحفظوها كويس قوي، مش هتعرفوا تحلوا الواجب من غير ما تحفظوهم. تمام. مش هتعرفوا تحلوا الواجب من غير ما تحفظوهم. هات لي page 28. لو انا بسأل عن ملك مين او بتاعه مين، قلت لكم الواد الغلس اللي بيقف في وسط الفصل كده يقول لك استيكت مين دي وهو اصلا واخدها من زميله اللي جنبه. بتاعه مين او ملك مين اسمها whose. بتاعه مين او ملك مين اسمها ايه يا ساره؟ هو. هو. بيجي بعدها اسم الشيء المملوك. ايه ده يا مس انت قلت لنا اداه الاستفهام الفعل المساعد فاعل فعل وباقي السؤال. قال لي لا، لما بستخدم هوز بيجي بعدها اسم الشيء المملوك. بعد ما بستخدم هوز بيجي بعدها اسم الشيء الايه؟ المملوك. المملوك. Bag is it? Whose book is it? Whose eraser is it? whose ولازق فيها على طول الحاجه اللي بسأل عليها بتاعت مين. تمام. car is it؟ عربيه مين دي؟ اه. مين او بتاع اسم مين اسمها هوز. علمني على هوز كده وعلى الجزء ده كده واكتب لي حفظ. تمام. خلاص. ما تحلليش الواجب من غير ما تكون حافظهم. ده page 28 اكتب لي عليها هوم ورك. مهم. كام 28؟ 28 و 29 هوم ورك. اكتبوا يا شباب عندكم عشان مش هبعت على الجروب الواجب. اكتبوا عندكم في الكشكول الصبح الواجب 28 و 29. تمام. قبلها قلنا 26. يبقى انت عندك 28 و 29 وقبلها قلنا 28 26. الحصه الجايه ان شاء الله احنا كده خلصنا ليسون 1 و 2. الحصه الجايه ان شاء الله هسمع كلمات الدرس الاول والثاني بالضمائر كامله. الضمائر دي انا تمام. هكتب عربي وانت هتكتب لي منها كله.
يعني اكتب لك انا وهو وهي وشي وكده، هي كله، وانت هتجيب لي منها ضمير الفاعل والمفعول به وصفات الملكيه وضمائر الملكيه. تمام يا ميس. ضم زي اسمك. وهمتحنك على ليسون 1 و 2 تمام. معلش يا ميس وهمشي من إيه؟ الدرس. اللي هيجيب معلش يا ميس مش حلوه مش هيكمل. معلش معلش يا ميس هو يا ميس هو معلش هو درس يا ميس الأول بيبقى متقسم لأربع رسومات. الوحده بتكلم على 6 اليونت الواحد. lessons. الوحده 6 لسونات يا حسين. تمام ماشي. بس هو بيجيب لك الاول والثاني الثالث والرابع الخامس والسادس، هو جايب لك درسين درسين اهي. يبقى انا لحد صفحه 29 هستلم منك محلول. أنا يا أنا ميس أنا عمال يا ميس يتكلم. أنا يا ميس كتبت يا ميس على الجروب صفحة كامل الواجب. انا مش عايزاك تكتب تاني يا حسين، انا عايزاهم هم بقى يبقوا مركزين لي كده في الحصه. انا مش بعمل كيجي خالص. تمام. ماشي يا والجدع ميس. بقى، والجدع يتاخر لي في الواجب. تمام يا ميس. ابداوا حفظ ميس مين النهارده. هتحط النهارده؟ ابداوا حفظ النهارده. خلاص. تمام. تمام. ماشي يا ميس. هتحفظوا الكلمات كويس جدا. الضمائر الاربع جداول كويس جدا. هو مش الحصة الجاية امتى مش ميعادنا بقى الاسبوع الجاي ان شاء الله. يوم هو الاثنين يعني؟ الأربعاء ولا الاثنين؟ يوم الاثنين بقى كده احنا عايزين نظبط الميعاد بتاع الاجازه بتاع الدراسه. اصبروا ثواني. خليكم معايا ميس ثواني. هو اصبروا ثواني.